نيجي بقى للجزء اللي محدش بيتكلم عنه. سيبك من كلام بربع رغيف وثلاث معالق واربع معالق، الكلام ده مش واقعي. طب ودي هنعملها ازاي؟ بكل بساطة خالص، ضايب بلان مظبوطة على الشعرة. من سطح بيتنا نتحدث، أنا قهوتنا الجميلة. صباح الخير يا شباب، أهلا بكم في فلوج رقم 3. النهاردة هنتكلم عن كام حاجة مهمة. النهاردة هنتكلم عن ازاي تحسب سعراتك وتعمل لنفسك ضايب بلان مظبوطة على الشعرة من غير أي مدرب، وهشارككم ازاي بعمل الضايب بلان بتاعتي اللي همشي عليها الفترة اللي جاية، ألا وهي فترة التنشيف. ومع كل فلوج هقول لكم ايه المتغيرات اللي ممكن ندخلها على الدايت. ما تنساش اللايك والسبسكرايب وانك تفعل زرار الجرس عشان تظهر لك الفيديوهات أول بأول وتعرف كل جديد. طيب احنا اول حاجه هنحتاجها في الموضوع ده الا وهي الادوات. طيب ايه هي الادوات اللي احنا هنحتاجها؟ رقم واحد، ماسورة قياس اللي هو شريط القياس. هجيب لكم ريفرنس برضو بحيث نبقى عارفين شكله عامل ازاي. حاجه شبه كده، اي بقى شريط من الشرايط يعني، وهحط لكم برضو صور. رقم اتنين، ميزان جسم. طيب رقم تلاتة، ميزان اكل. وتعالى نقول استخدام كل اداة هنحتاجه في ايه. رقم واحد اللي هو ماسورة القياس. ماسورة القياس هناخد بها قياسات ايه؟ ماسورة القياس دي هناخد بها قياسات الرقبة، ومحيط البطن، ومحيط الصدر، ومحيط الفخذ، والدراع. طب ليه؟ ايه السبب؟ السبب ان احنا مش هنعتمد على الميزان بتاع الجسم بس تحديد التقدم او التطور بتاعنا، لا احنا هنستخدم كذا حاجه، منها ميزان الجسم ومنها القياسات دي كلها ومنها الصور. هنستخدم 3 حاجات عشان نقدر نحدد احنا بنتطور قد ايه. رقم 2 ميزان الجسم، وده هتعرف طبعا بيه ميزانك. ورقم 3 هنحتاج ميزان اكل عشان الاكل هيكون بالجرامات، عشان ابقى عارف انا بدخل جسمي كام جرام بالظبط. سيبك من كلام ربع رغيف وثلاث معالق واربع معالق، الكلام ده مش واقعي. لو انت مثلا جت عليك فتره ولقيت نفسك ما بتتطورش، فطبعا الموضوع هيبقى متلخبط معاك، لان انت مش عارف انت دخلت ايه بالظبط لجسمك. طيب بعد ما تاخد القياسات والحاجات دي كلها، في طريقتين، واحده انت اللي هتحسب فيها والتانية هتسهل عليك شويه. خلينا في السهله الاول. هتخش على اي موقع بيحسب السعرات الحراريه، وهسيب لك تحت في الديسكريبشن مواقع بتحسب السعرات الحراريه. يا اما تاني اوبشن معاك وان انت تحسبها بنفسك، وهسيب لك معادله على الشاشه دلوقتي ازاي تحسب السعرات الحراريه اللي انت محتاجها. نيجي بقى للجزء اللي محدش بيتكلم عنه، الا وهو انا دلوقتي طلعت رقم سعرات معين. اعمل في الرقم ده ايه؟ هتلاقي ناس تقول لك اضرب في وزن جسمك في 2 عشان تطلع رقم البروتين، واضرب مش عارف في كام عشان تطلع الدهون او الكارب. هقول لك على طريقه بسيطه خالص جدا تلخص لك الموضوع ده. لو انت شخص دهونك عاليه جدا وواصل لدرجه من الاوبيزيتي وزياده الوزن عاليه جدا، وانت في العادي ما بتتمرنش، فانت هتعمل حاجه مختلفه، الا وهي ان انت هتجيب اللين بودي ماس بتاعك. بمعنى هجيب وزن جسمي متشال منه الدهون. طب ودي هنعملها ازاي؟ بكل بساطه خالص، هتخش على جوجل عادي وتكتب body fat percentage pictures، فهتخش على الصور وتشوف انت جسمك اقرب لانهي صوره من دول. والله مثلا لقيت جسمي مثلا ما بين ال 30 وال 35، فانا مثلا هقدرها ب 33. طيب بروح واخد ال 33% دول واروح ضاربهم في وزن جسمي، هيطلع لي الرقم اللي هيطلع لك ده هو عدد الكيلو جرامات من الدهون في جسمك، وتروح واخد الرقم ده وتركنه على جنب وتطرحه من وزن جسمك. يعني لو انا وزني 100 كيلو جرام، نسبة دهوني 30%، خدت ال 30% ضربتها في ال 100 كيلو جرام، طلع لي 30 كيلو جرام. كده انا وزني من غير الدهون يساوي 70 كيلو جرام. بروح واخد ال 70 كيلو جرام دول واضربهم في 2. دايما في التنشيف خلي نسبة البروتين عالية عن فترة التضخيم. المفروض وزني من غير الدهون 70 كيلو جرام، هاخد حوالي 150 جرام بروتين، ودي في حالة ان قلنا ان انت عندك اوبيزيتي عالية جدا، وكمان ما بتتمرنش بقالك فترة كبيرة او ما بتتمرنش في العادي، فما فيش عضلات كتير. طب لو انا شخص بتمرن وعندي عضلات بس دهوني زايدة، بدخل برضو واشوف الصور واقرب لاقرب نسبة دهون، بس تخلي بالك انك تبقى لاقي صورة شبه جسمك. بمعنى انا راجل معضل، شايف ملامح للكتف، شايف ملامح للصدر، شايف ملامح للظهر، فشوف صورة اقرب لده. او ان امسك وزني زي ما هو واضربه في الارقام. برضو ارقام البروتين من كام لكام؟ تعال نقول اقل تقدير او اقل حاجه موجوده، تعال نقول 1.6، يعني 1.6 لكل كيلو جرام من وزن الجسم هدخل قصادهم جرامات بروتين. وجرامات البروتين دي مش جرامات على الميزان، لا، دي جرامات صافي البروتين اللي داخل جسمي. يعني ال 100 جرام فراخ
بيساوي 30 جرام بروتين. وتعالى نقول مثلا معاك لحد 2.5 او 2.5 جرام بروتين لكل كيلو جرام من وزن جسمك. طيب كده طلعنا نسبة البروتين اللي احنا محتاجينها، وليكن قلنا هنطلع مثلا 150 جرام بروتين في الحالة اللي احنا اتكلمنا عنها. فلو افترضنا ان سعرات الشخص ده حوالي 2000 سعر حراري في اليوم الواحد سعرات التنشيف، طلعنا منهم 150 جرام بروتين، نضربهم في 4 عشان نطلع السعرات الحرارية بتاعتهم، فهيطلع لي 600 سعر حراري، ودول يعتبروا تقريبا 30% من إجمالي سعرات. نيجي لتاني حاجة بقى وهي الكربوهيدرات. أدخل قد إيه من الكربوهيدرات؟ أنا بفضل من 2 ل 3 لكل كيلو جرام من وزن الجسم، من 2 ل 3 جرام كارب لكل كيلو من وزن الجسم. وده كبداية. أنا دايما بفضل إنك تبدأ بأعلى سعرات ممكنة تقدر تنشف عليها، عشان لو انت بدأت بأقل حاجة وجسمك عمل ادابتيشن او اتعود عليها، ساعتها مش هتقدر انك تعمل حاجة تاني. اصلك هتروح فين؟ مش هتاكل، هتختفي، ما قدامكش حل. فدايما تبدأ بأعلى سعرات تقدر تنشف عليها. ففي الحالة اللي اتكلمنا عنها، فتعال نقول مثلا هنضرب 2 جرام كارب لكل كيلو من وزن الجسم، ف2 في 100 يطلع لي 200 جرام كارب. ده نت صافي. طلعت 200 جرام كارب، ال 200 دول هضربهم في 4، فال 200 في 4 يطلع لي 800. ال 800 دول حوالي 40% من اجمالي السعرات. نيجي لاخر حاجه وهي الدهون. ناس كتير بقى، ودي المغالطه اللي انا ما بفهمهاش ولقيت مدربين كتير بيقولوا عليها، ان انت هتروح مرحل الباقي كله للدهون، ودي معلومه مش صح خالص، ودي حاجه عبثيه جدا. نسبه الدهون اللي المفروض تدخلها لجسمك ما تزودهاش عن 25% من اجمالي السعرات. طب هترجع تقول لي طب يا معلم انت دلوقتي لما حسبت فعندنا 30% و40%، فباقي 30% هتعمل ايه وانت مش عايز توصل انك تعدي ال 25% للدهون؟ هقول لك حلو، نرجع للكربوهيدرات. انا عن نفسي في التنشيف ما بحبش ان الكربوهيدرات توصل اعلى من 45%، وده كبدايه. في الحاله اللي اتكلمنا عنها احنا قلنا ان الكربوهيدرات عندنا 40%، فاقدر اعلى في الكربوهيدرات شويه. طب لو انا رجعت ولقيت الكربوهيدرات واصله ل 45%، ارجع للبروتين. ال 5% اللي احنا بنتكلم عنهم دول من اجمالي السعرات يساوي تقريبا 100 سعر حراري. ال 100 سعر حراري دول في الكربوهيدرات والبروتين يساوي 25 جرام بروتين او كارب. ففي حاله ان انا لقيت الكربوهيدرات عندي واصله ل 45% وانا مش عايز ازيد عن الريشيو دوت، فبروح واخد ال 25 جرام دول واحطهم في البروتين، وبكده انا ظبطت الماكروز بتاعتي. وبعد كده ادخل على اي ويب سايت او ابلكيشن بيحسب سعرات الاكل. انا عن نفسي بستخدم ابلكيشن اسمه لوزيت، واحط لكم برضو صورته. الابلكيشن ده فيه حاجات مصريه كتير، ويعتبر ارقامها او السعرات بتاعتها نسبيا صحيحه. وابدا اظبط اعدادات الابلكيشن على ال 2000 سعر بتوعي، وان الماكروز برضو زي ما قلنا هتبقى مثلا 175 جرام بروتين، وعندنا 200 جرام كارب، وعندنا عدد الجرامات الدهون اللي هنطلعها. سواء الابلكيشن شغال بالنسب او شغال بالجرامات هتحسبها وتظبطها، وتبدا تدخل الاكلات اللي انت بتاكلها على مدار يومك لحد ما توصل للنسب او السعرات دي. لكن في حاجتين عايزك تاخد بالك منهم. اول حاجه هي المعادن والفيتامينات اللي داخله جسمك في فتره التنشيف، وعشان الاكل بيبقى قليل شويه دايما بيكون في نقص في بعض المعادن او الفيتامينات في جسمك. فاختار ابلكيشن او ويب سايت بيظهر لك نسب المعادن والفيتامينات اللي داخله جسمك، وشوف لو في نقص في اي حاجه شوف مكمل تقدر تعوضه بيه. رقم 2 وهي حاجه تخص الدهون، ركز ان انت تبعد خالص تماما عن الدهون المتحوله، وركز ان انت توازن بين الدهون المشبعه والغير المشبعه. ما تخليش حاجه تطغى على حاجه. يعني ما اجيش اخد جرامات الدهون دي كلها زيت زيتون او فول سوداني بس. لازم تنوع بين مصادر الدهون اللي داخله جسمك، وركز دايما على الاوميجا 3، سواء هتاخدها من مكمل او هتاخدها من السمك، مع مراعاه ان انت كل اسبوع او اسبوعين هتاخد ميزانك وهتاخد الصور وهتاخد القياسات عشان تقدر تقيم وتلاحظ التطور بتاعك. وركز ان انت كل اسبوعين او 3 اسابيع بدات تلاحظ ان نزول جسمك بدا يقل، ابدا العب شويه في السعرات، قلل 100 سعر حراري مثلا من الكربوهيدرات عن الاسبوع اللي قبليه. ولو انت وصلت للنقطه دي من الفيديو احب اقول لك مبروك، انت بقيت مدرب نفسك. تقدر دلوقتي تعمل دايت بلان من الالف للياء لنفسك من غير ما تحتاج لمدرب نهائي. فما تنساش اللايك والسبسكرايب، وان انت تفعل زرار الجرس عشان يوصلك كل محتوى جديد، وتكتب لنا تحت في الكومنتات عن اي حاجه انت عايزنا نتكلم عنها.